صلي على النبي تربح. والحاجة الثالثة ضرب ال like و partager الفيديو. نروح للطوموبيل قدام. المهم هذه ب 13000 حبيبي، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم كيما هذه خويا العزيز Opel Cross، خاوتي نوريكم غير من القدام و les prix باش يكفينا الوقت. هذه خاوتي 1.2 توربو 130 PS 2020، ما تدخلش الجزائر، خسارة. 27100، 17888، معناتها عدد 350 مليون جزائرية. راح نشوفوا الاودي هذه، اودي هذه الشابة البنينه، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. 32000 اورو، هذه غالية شوية. X5 9 X فيا X4 184 PS 74100 2017، والسومه تاعها واحد 680 مليون جزائرية. الحالة راهي بالجوز واللوز الداخل يا حبي، صلي عليه تربح. ما تدخلش الجزائر 2017. طوموبيلات زينين هايلين. هاي ليك طوموبيل ثاني شابه فورد Fiesta 2020، ما تدخلش الجزائر، 125 PS 73000 كيلومتر 14555، 300 مليون. زوج بيبان وكاع 300 مليون شوية. المهم.